السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنعمل معاكم أسرع مكرونة في 10 دقايق اللي هتسد معانا جوه آخر الليل بطريقة سهلة وبسيطة، وإن شاء الله الطريقة تعجبكم. بس قبل ما نبدأ لازم تصلوا على النبي، تنزلوا اشتركوا في القناة عشان ينزلكوا كل جديد. النهاردة هنعمل معاكم أسرع مكرونة ممكن تعملوها في أي وقت، وشكلها حلو جدا. وكمان لو عندك ضيوف تبقى سريعة قوي، مش هتاخد معاكي أي وقت خالص. بس عايزة كومنت حلو ولايك كمان أحلى منكم. نص المكرونة حلوة جدا. يلا اقولك هنعمل ايه مع بعض. انا هنا جبت معايا حلة على النار، حطيت فيها معلقتين من السمنة، هسيبهم كده يسخنوا. معايا بصلاية هقلبها. الوحيد النهارده البصل اللي مش هعمله اخضر، هعمل كل حاجة على بعضيها ما عدا البصل، هقلبه تقليبتين كده. بدأ ياخد لون معايا كده، خد اللون الذهبي اللي احنا عايزينه. نزلت عليه بكل المكرونة. انا هنا مستخدم مكرونة ساسات. نزلت عليه ب2 طماطم مقطعهم مكعبات، هقلبهم كده تقليبتين. وهنزل عليهم كمان بمعلقتين من الصلصة. انا قلتلكوا النهارده كل المقادير هنعملها في حله واحده بطريقه سهله وبسيطه. هقلبها كده. انا قلتلكوا النهارده هنعمل كله في حله واحده. معايا هنا قرن من الفلفل مقطع صغير، هقلبه برضو مع المكرونه. ده اختيار مش اجباري للي حابب. ومعايا معلقه من الكمون، ومعلقه كمان من الملح. انا هنا مش هحط معايا فلفل اسود عشان عندي اطفال، والفلفل على فكره بارد مش حامي، علشان بس ما الناس ما تفكرش ان الفلفل حامي، لا بالعكس بارد. هنزل كده بالميه على المكرونه. بس كده خلصت المكرونه بتاعتنا، مش هنعمل فيها اي حاجه تانية ولا هنزود فيها حاجه كمان. سيبها تغلي بقى، نغطيها. بصوا كده بقى، شلنا الغطا. خدتش 10 دقايق على النار. سهله وبسيطه جدا وسريعه جدا لجوع اخر الليل، واللي عنده اطفال كمان. هو مش شرط نعمل مكرونه بصلصه، ده لوحده وده لوحده، لا ممكن نعمل كله في حله واحده. طريقه سهله وبسيطه وحلو جدا على فكره. وكده خلصت المكرونه بتاعتنا. تعالوا بقى اوريها لكم في الطاجن. بصوا شكل المكرونه عامل ازاي. صوص المكرونه حلو جدا وشكلها وطعمها كمان احلى. تعالوا نغرف مع بعض المكرونه واوريها لكم واوريكم كمان شكلها. انا هنا جبت طاجن حلو، قلت هوريكم شكل المكرونه فيه. بصوا حلوه ازاي وسهله جدا وسريعه جدا جدا، وكلها في حله واحده، مش هتاخد في ايديك 10 دقايق. وكده خلصنا معانا المكرونه. يا رب الفيديو يكون سهل وبسيط وعجبكم، وقولوا لي حابين اعمل معاكم ايه تاني. والفكره كمان تكون عجبتكم. مكرونه سريعه جدا وهتسد معانا جوع اخر الليل، ولو اطفالك برضو جعانين في ثانيه تعمليها في دقيقه واحده، وكلها في حله واحده، مش هنستخدم حلل كتير. وده كده شكلها وكده لونها وريحتها كمان حلوه جدا. يا رب النهارده تكونوا استفدتوا من الفيديو، يكون بسيط وخفيف عليكم. متنسوش بقى باللايك والتعليق الحلو كمان، وما تنسوش الاشتراك عشان يوصلكوا كل جديد. كده خلصنا المكرونه بتاعتنا، وده كمان شكلها حلو جدا وطعمها كمان احلى. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله اشوفكم تاني في فيديوهات تانية جديدة.